الا شفتي هاد الفيديو عمرك ما غادي تبقى تشوف المقابر بنفس الطريقة، حيت داك الليلة واحد الشاب دخل المقبرة مهجورة باش يثبت باللي غير خرافات، ولكن اللي وقع تما خلاه يهرب وهو ما عارف واش اللي شاف كان ميت ولا شي حاجة خرجت من القبر. في واحد الدوار بعيد كاينه مقبره قديمة مهجورة من سنين، الناس ديال تما كيتفاداو يقربوا لها خصوصا في الليل. كيقولوا باللي كاين اصوات غريبة وشي مرات كيبان ضو كيتحرك بين القبور، ولكن حتى واحد ما عمرو تاكد. هاد الشاب ما كانش كيامن بهاد الهضرة، كان ديما كيضحك ويقول باللي غير خوف زايد. واحد النهار قرر يمشي بوحدو لهاد المقبرة مع نص الليل غير باش يصور ويبين للناس باللي ما كاين حتى حاجة. دخل وهو كيصور بتليفونه، كان كيضحك في الاول وكيقول ها انا هنا حتى حاجة ما كاينه، ولكن منين توغل شوية بدا الجو كيتبدل، السكون ولا ثقيل، حتى النفس ديالو ولا مسموع. فجاة سمع صوت خفيف بحال شي حد كيحك في ورد. وقف وسكت وبدا كيسمع مزيان. الصوت كان جاي من قدامه، مشى بشوية وخطواته كترجع صداها في داك المكان الخاوي. منين قرب شاف واحد القبر، التراب ديالو كيتحرك بشوية بحال شي حاجة من الداخل كتحفر باش تخرج. بقى غير كيشوف، ما قادر لا يتحرك لا يهرب. وفجأة خرجت يد من التراب، طويلة شاحبه وكتحرك ببطء مخيف. الشاب رجع اللور، ولكن عينيه بقاو مربوطين في داك المنظر. ومن بعد بدا شي شكل كيطلع بشوية، راسو خرج ومن بعد كتافو حتى وقف كامل قدام القبر. داكشي ما كانش انسان، الجسم معوج والعينين غارقين في الظلام والفم محلول بطريقة غريبة بلا حتى تعبير. وقف لحظة ومن بعد دار وجهه مباشرة للشاب. في ديك اللحظة الشاب حس براسو ما قادرش يتحرك، بحال شي حاجة شداتو بلا ما يبان. وفجاة داك الشكل بدا كيقرب خطوة خطوة بلا صوت. الشاب تقطع النفس ديالو وفجاة تحرر ودور وجرى باقصى ما عنده. وهو كيجري كان كيسمع خطوات وراه سريعة وقريبه بزاف، بحال شي حاجة كتبغي تلحقو. طيح مرة، ناض وبقى كيجري بلا ما يشوف موراه حتى خرج من المقبرة. بقى غادي حتى وصل للدوار وهو مخلوع وما قادرش حتى يهدر. من داك الليلة تبدل كامل، ولا ساكت وما بقاش كيخرج في الليل. وكل مرة كيسولوه كيقول غير جملة واحدة: راه ماشي ميت، راه شي حاجة خرجات من الداخل. اما الفيديو اللي تصور، الناس اللي شافوه كيقولوا باللي في الاول كيبان غير القبر كيتحرك، ومن بعد الصورة كتشوش، ولكن قبل ما تقطع كيبان داك الشكل واقف وقريب بزاف من الكاميرا. ولكن اخطر حاجة، كاينين اللي لاحظوا باللي في اخر ثانية ما كانش بوحدو، كان شي حاجة اخرى واقفة موراه كتراقبو.